السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم من جديد، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. كيف كتشوفوا شكل جديد وراقي كي زوين للوليدات، ممكن نستعملوه للاعياد ميلاد او الزيادة. نغيروا على الشكل ديال sablé de naissance اللي ب la pâte chocolat، هذا شكل جديد بورق السكر او لا كيف كيسميوه الباستا، لان فعلا هو المذاق ديالو هاد الصورة بحال الشكل ديال الباستا كيذوب في الفم. الا بغيتو تكون عندكم نتيجة بحال هذا الشكل ما عليكم الا تتبعوني الفيديو للاخر باش ينجح لكم ويكون الشكل نهائي بحال هذا الشكل. بسم الله. بالنسبة للمقادير ولا شنو غادي نحتاجو بالنسبة لهاد الصابلي، مقاديرو معروفين وعاديين جد عاديين. غادي نحتاجو الصابلي راه déjà محضرة معكم وعطيكم الوصفة مضبوطة. تقدروا غادي تدخلوا ليها في الرابط، غادي نخلي لكم الرابط تحت يا اما في التعليق يا اما في صندوق الوصف، غادي نخليه لكم. يعني راه مضمون والبنات déjà جربوه وصدق ليهم 100%، يعني غير تبعوا الخطوات. صافي غادي نحتاجو، انا déjà هنا صايبته باش ما نطولش في الفيديو، صايبت صابلي. المهم على حسب نتوما ال motif اولا le thème، المهم على حسب نتوما الشكل اللي تبغيو. حضرت هنايا الشوكولات الابيض بطبيعة الحال على حسب نتوما، على حسب الكادر اللي درتو او الطابع. هذا انا طبعت به، هذا عطاني هذا الشكل هكا على شكل كادر، وهذا الدائري هو هذا. هادشي هادو هما الطوابع باش خدمت. غادي نحتاجو ورق السكر اولا الباستا كيف كيقولوا ليها، يعني الا بغيتوها احتاجيتو ليها راه غادي تمشيو عند اللي كيبيع لوازم الحلويات تقول لي بغيت ورق السكر اولا الباستا. كاين اللي كيتباعوا هكا طالعين هكا في ميكات، وهنايا في مراكش ما متوفرينش عندنا هذوك اللي كيتباعوا هكاك طالعين، خصك ضروري تكوموندي عليهم وعلى حساب le thème ديالك. انايا عندي هاد le thème ديال Tom and Jerry كيف كتشوفوا، يعني هاد الورقة كلها طبعها ليا، واخا هو شوية باقي الثمن طالع ديال طالع عندنا هنا في مراكش بزاف، ما عرفتش علاش عندنا هاد الثمنات هكاك طالعين. المهم صافي ها هو غادي تبداو تقطعوا، تحاولوا تقطعوا. تمشيو على ال cercle باش تجيكم finition مقاده، خاصيا اللي ما غاديش نغطيوه هكا بشي كادر ديال الشوكولات باش تجي الخدمة نقية ومقاده. والبنات الا سولوني واش هاد ورق السكر كيتكال ملي كديري فمو علاش كيسميوه الباستا، داير بحال الباستا ملي كديريه فمك صافي كيذوب. صافي انا غادي نستمر. المهم كيف قلت لكم تحاولوا نمشيو على الحاشية مزيان، نمشيو على الحاشية. باش تجي الدورة مقاده. صافي صافي انا غادي نستمر بهذه الطريقة، غادي نقطع كاع هاد التصويرات اللي عندي وغادي نوريكم الطريقة كيفاش غادي نديروها. صافي بالنسبة غادي نبدا بهاد التزيين ديال هاد الكادر هذا. غادي نحاول انا غادي نخدم هي بصبعي، كنفضلها على الشيته، لان الا خدمت هكا مثلا بصبعي كان غادي ندهن صابلي كله حتى الجناب، غادي ندهنو مزيان، غادي ندهنو مزيان فهمتي، غادي نتحكمو مزيان في الجليكوز وفي ال nappage. ها هو درتو هنايا في الوسط، غادي ندير حتى الجليكوز هنايا في هاد ال motif ديال الشوكولات. المهم تزيين راه كيبقى لكم، كاينين بزاف ديال، كاين هكا مثلا des cercles تقدروا ديروه ليه، يعني كاين بزاف ديال الشكيلات تقدروا انا عطيتكم غير la base وانتم غادي تختاروا الشكل اللي بغيتو. ها هو كيف كتشوفوا هكا كيجي. باش تجي واحد الجمالية هكا في نعطي واحد الزينة للصابلي ديالنا. انا déjà موجده هنايا هاد les papillons، حتى هو الاختيارات ليكم. انا غادي نوريكم ال moule silicone، هذا اللي خدمت به، هذا هو اللي خدمت به. صافي غادي نشد حتى هاد البابيون حتى هو، درت ليه الجليكوز ودرتو هنايا في الجنب. هذا هو الشكل ديالو. المهم ديروه في ال rose، ديروه في الزرق، انا ما بغيتش نديرو في الابيض باش يبان الفرق، لان الشكلاط ابيض، فضلت نديرو بشي لون اخر. وها هو كيف كتشوفوا كيجي منظر زويون وغادي يعجب الوليدات بحال هذا الشكل. يعني نبدلو على صابلي اللي ب la pâte chocolat ولا، يعني هذا شكل جديد غادي يعجب الوليدات. وتقدروا اي thème تديروه، تقدروا اي thème، يعني غير عند البائع ديال لوازم الحلويات تقولي مثلا بغينا هذا ال thème ديال دوغا ولا اي thème دوغا ولا دوك les princesses، يعني اي حاجة تبغيوها غير كتعينوا ليه الصورة وتصيفطوها ليه وغادي يوجدها لكم. صافي انا غادي نعاود معكم شكل اخر، راه ساهل. كاينين ديال العريسات مثلا، الا بغيتو ديال شي وحده بغات تخدم شي commande ديال شي عرس، ولا شي وحده كبغات نيت تصايبوا العرس ديالها، كاينين les thèmes ديال هكا العريسات، كيجي حتى هو شكل راقي وزوين. ما بغيتوش ديروا هذا ال motif، الا ما بغيتوش ديروا هذا ال motif تقدروا ديروا غير هكا مثلا. دابا نوريكم الطريقة، وممكن كاينه طريقه اخرى، انا ما بغيتش نكثر باش يجيكم صابلي عادي وبسيط في نفس الوقت. تقدروا تشدوا la pâte chocolat تسرحوها، راه la pâte chocolat راه déjà حاطه لكم المقادير ديالها في القناة. ديروا la pâte chocolat طبعوها بهذا الطابع ديال الكادر اللي وريته لكم هذا. صافي وتديروا الكليكوز فوق من صابلي وتلصقوا، عاد ديروا هذا ال motif ديال هاد التصويره، وعاد ديروا الكادر هكا بالشكلاط اولا ال nougat، حتى ال nougat اللي déjà خدمتها معكم، ديروا طبقه ديال ال nougat وعاد هاد ال motif ديال هاد le thème اللي اختاريتو نتوما، وعاد ديروا فوق منه هكا le thème هذا الكادر ديال الشكلاط، يعني لكم الاختيار. ثاني هاد الشكل ها هو، هذا غير دائري الا بغيتوه simple، كيجي هكا عادي. ولا بغيتو حتى كاينين هكا شي شكيلات هكا بالشكلاط تقدروا ديروه دوروا عليه، غير هو خصكم ديروا الطابع ديال الصابلي يكون كبر من هذا، يكون كبر من هذا باش يلاه يجيكم هذاك الدورة ديال الشكلاط يجيكم هو هذاك مع هاد الصورة. صافي كتخليوه بحال هكا حتى هو، تخليوه هكا عادي حتى هو. تقدروا حتى هو كيف قلت لكم ديروا la pâte chocolat في هذا الدائري، طبعوه بالطابع الدائري. نتمنى ان الفيديو يكون نال اعجابكم البنات. ما تنساوش دابا نيت ملي كتفرجوا في فيديو نزلوا ديروا ضربوا واحد ال like وتابوناو معايا اللي باقيين جدادين، غنقول لهم مرحبا بكم وشجعونا، لان راه كنعطيو حتى حنا وقتنا من هاد اليوتيوب، يعني كنحاولوا نعطيو وقتنا باش نصوروا لكم des vidéos وينالوا اعجابكم، يعني كتحفيز او كتشجيع بالتعاليق ديالكم بارائكم السلبية ولا الايجابية، يعني انا كنقبل جميع الاراء. نتمنى هذا الفيديو يكون نال اعجابكم. انا يلا هاني دابا باقي يلا بديت، غادي نكمل la finition. صافي هذا هما الشكيلات ديالنا ديال اليوم. نتمنى انهم ينالوا اعجابكم. نلتقيو ان شاء الله في شي فيديو اخر، ودمتم في رعاية الله. يلا السلام عليكم.